يعطيك العافية، عرفنا عن حالك. الله يعافيك، أبي جمال من سوريا. كيف كانت المباراة اليوم؟ شفناك يعني شوي مبسوط ومتضايق بنفس الوقت. والله تضايقنا من الأداء والمدرب، التشكيلة التعبانة والمدرب التكتيكي تعبان، ما عنده أي شيء، مدرب جدا جدا تعبان، معنويات جدا تعبانة عند اللعيبة. صراحة فشل الجمهور، الجمهور اللي اجاهم من كل مكان من الإمارات. ضربنا خطوط مشان نجي نحضر هيك منتخب فشلنا جدا. منتخب نفس الأردن نعتبره بلدنا الثاني، نحن والأردن واحد، رفع راسنا بهيك أداء مشرف. بصراحة لو فايزين هيك على الله كنا حكينا ها ما حيقدموا ما حيوصلوا. نفس هيك منتخب انا متوقع له باذن الله حيوصل نهائي وياخذ البطولة، مشان هيك معاهم وان شاء الله اي مباراة جاية. شفناك بتشجع ما بتحتفل مع جمهور الاردني، يعني شو الغلط؟ بحتفل مع جمهور الاردن بكل مباراة باذن الله، وكل مباريات انا وضد فلسطين انا اردني، واللي له عندي شيء حيا بدي شجع الاردن. نفس هيك منتخب حينافس على البطولة، ياخذ بطوله يرفع راس العرب، ما حتشجع منتخب ثاني بصراحة. هيك منتخب رفع راسنا بادائه الرجولي ما شاء الله، تكتيك كامل من الحارس للمهاجم، مدرب ما شاء الله، متبعين تشكيله مضبوط، ماشيين صح. بتوقع لهم ان شاء الله الفوز بالبطولة باذن الله، والبطوله اردنية للنشامه. ومن هلا ان شاء الله انا ببارك للشعب الاردني على هيك منتخب، والله يحفظهم ويحفظ الملك كمان. شكرا لك. على راسي حبيبي.